فاش قالوا شي وحدين شحال هادي الزلط ما كيظلمش، راه ما كذبوش. الزلط راه الصراحة الله ما كيظلمش. الزلط كيمشي لداك الناس اللي يستاهلوا الزلط. راه كاين الفقير وكاين المسكين وكاين المزلوط. المزلوط هو الدرجة ديال هو ال pro max فيهم، والمزلوط راه عمرو ما يدير لاباس. المسكين يدير لاباس والفقير حتى هو يقدر يدير لاباس، ولكن المزلوط والله يا اما عمرو والسخط مقروط فيه الله يستر. لان المزلوط هو اللي كيشري دابا الدواره ب 700 درهم. اقسم بالله الا مشيت لعند الجزار بقيت انا كنسمع هاد الهضرة دايرة في التالي، والله الا مشيت عند الجزار اللي كنتقدى عليه سولته قلت له دابا يقول لي عمر كذا كذا، والله ما بغى يقول لي، كيقول لي سير في حالاتك سير. اودي قلت له انا والله ما نشريها، غير يقول لي الثمن، انا كنسمع بغيت نسمع منك انت اللي جزار. قال لي ليلك نتايا ب 450 درهم، اقسم بالله كدير 20 درهم 15 درهم من الكيلو صاحبي. المغاربة بحال هاد الانسان هذا صاحبي كتلقى خدام 3000 درهم صاحبي، راه الزلط يعيط منه قسما بالله، تيولي هو يطلق الفيروس ديال الزلط فوق الكره الارضية.